طفلك يعاني من سعال شديد ولن يتوقف لأي شيء، لذا فإن هذا الفيديو مخصص لك بشكل خاص. سأعلمك كيفية تحضير أفضل علاج منزلي في حياتك، والذي سيخفف من سعالك في بضع دقائق فقط. قليل من الناس يعرفون عن هذا العلاج المنزلي، صدقني إنه مذهل حقا. سنزيل منتصف البرتقالة حسنا من الداخل، ستقطع 25% فقط من الجزء العلوي وتزيل الوسط بما في ذلك البذور. بعد ذلك مباشرة سنضعها على نار متوسطة حسنا، وسنضيف قليلا من الملح. إذا كان لطفل أقل من 5 سنوات ونصف أضف ملعقة صغيرة. إذا كان للأطفال فوق سن 5 سنوات نحتاج إلى قليل من مسحوق الكركم أيضا، ونخلطهما معا على نار متوسطة. نتركه يغلي لبضع ثوان. العملية لا تستغرق وقتا طويلا. الكركم نبات غني بمضادات الأكسدة، وله خصائص مضادة للالتهابات وموسعة للشعب الهوائية، ويمكن أن يكون مفيدا بشكل خاص لحالات التهاب الشعب الهوائية والربو ونزلات البرد. من أكثر استخدامات الكركم شيوعا كما هو الحال في علاج السعال. هذا العلاج البسيط هو أحد أكثر العلاجات فعالية لعلاج التهاب الحلق والسعال مع البلغم. يقلل الملح من المخاط والمخاط في مؤخرة الحلق، هذا يقلل من السعال. عندما يبدأ في الغليان لبضع ثوان فهذا يعني أنه جاهز. الآن المكون الأخير هو العسل. حسنا، نصف ملعقة صغيرة للأطفال فوق سن 2، وملعقة صغيرة للأطفال فوق سن 5. ثم امزجه داخل البرتقال بعناية. العسل غذاء وظيفي ومغذي ضروري للإنسان منذ قرون. إنه مصدر للطاقة الطبيعية وله عدة خصائص طبية. إذا كنت تعاني من ذلك السعال الشديد ولا تعرف كيف توقفه، فهذا العلاج المنزلي مثالي لذلك.